بقى في ما تنطوش بعيد. هيبدا يقفز. والنبي مينا. هاتي كبسه. هاتي. ما تخافيش. صورة ولا فيديو؟ بس كده. عاملين حوار ليه من الصوره والعوامه بتيجي ايه؟ امسك العوامه. امسك العوامه عشان ما تسحبيش. اهم حاجه ما تسيبيش العوامه واعملي اللي انت عايزاه بس. الله ينور ما عليك. تقلقش. لولا العوامه عشان ما تبعدش عنك. امسك العوامه. اثنين مد رجلي. ثلاثة ما تسيبيش عوامه. متعلمين عوم يعني. تعال. ملهاش لازمة النضارة في الحياة في المية. كل ما هتنزل هتتقلع منها. والمية هنا اللي فوق هو اللي تحت. يلا. شعوركم ايه دلوقتي وهم في المية وانتوا قاعدين طابور كده تتفرجوا عليهم؟ حزانة طبعا. انت حزينة ولا مش حزينة؟ حزينة ولا مش حزينة؟ قولي لي بس. حزينة ولا مش حزينة؟ كتلتيها كده بالزرار. ماشي. حزينة ولا مش حزينة؟ حزينة ولا مش حزينة انك ما نزلتش المية؟ مش حزينة؟ قربي عليا. يلا يا جوجو. يلا. هوبا. جايين ينوروا. محدش بيصوت خالص ولا في تشجيع لبابا ولا اخوك ولا اي حاجة. جايين تغرقوهم وخلاص. كنت بتقولي ايه؟